Nous avons la cuisine, nous avons le restaurant et l'hygiène. Et notre objectif, ce qu'on a l'objectif de la formation, comme on a dit, c'est rendre Boumendadis une destination sans réclamation. Il y a وجهة سياحية بدون شكايات، أي أن tous les clients ils sont satisfaits. خصهم يكونوا satisfaits. صوبنا الماكلة ديالنا، دوزنا السيرفيس مزيان، ونا في لي بروسيدور ديال ليجيان كلشي مزيان. خصنا فكرنا بانه تمكن يوقعوا لنا شي ديزانسيدون، شي حوايج اللي تمكن يوقعوا اللي غتمكن تدير الموت ديال هذاك الكليون ولا الموت ديال الانسان. اوكي، لهذا فكرنا بداك الاسعافات لو سوبريزو كما قلنا لنا لي زوتيل لا بليبار دي زوتيل بعد عاقلين السبيطارات هادشي ديك الكليون ديال تمتات ما كتخليها تليد هادشي. دونك او موان نغري لومبيلونس انت كيكا اون في لو جيست وني بانه لا غور لا كونيسونس لي زابيسي الابجديات او السوبريزو. En attendant à dire de la protection civile et l'évacuation et le client n'a soit l'hôpital, on est toujours dans les risques. سواء لنودي غير الكليان مي او le personnel de l'hôtel ديما لي ريسك. نخدم الكوزينه، الكوزينه لا نيجي الواحد لا المواس كيفاش نحبس إدم إلا وفا إلا الغاز إلا أو موان. دونك نكوني أنا عتقي فور نغسل فورنا إلا لا بيسين مش مليح كيفاش إي دونك هساك نبروتيجا يغفاونا نسعى فورنا و أو ميم طون نكوني كوم دي زوتولي إي لي جون اللي يخدم لك السياحة. هذا هو اختي الثقافة داغن السياحة مواطنة، أي أننا كنا نخدم لك السياحة دغيا نغيا نسعفها وتكون كوبريت سعفا غير كيك العائلة سعفا غدونا اي سي اون ريبيتاسيون بور توا اي بور لي جون ديال لوطولري اون جينيرال. علاش لأنه كي دار الاحتلال أو سي نقطة قوة هنا نغور حيدان أو تيك لوطيل تاعنا أساك دي دغيا أو لو كليون إلا لا توجور لي اكستينكتور تلا لا فارماسي إلا كلشي كويتا تيدير لا تقولك دي نوسيون لا تقولك معارف أولية خفيت غير السوكوليزم هذا يتحسن لأنه ما خبز تدوكو أودغار لا بدوس أودغار كي يسيكوريزي الوجهات السياحية العالمية دغيا تنقي لا الأمن. إلا الأمن الحمد لله هذا غير أوني بأنه الدولة ديالنا على الكليون أون لو سيكوريزي أون فا لو بروتيجي أين كوجا نحميه. إذا ما غادي ممكن تا واحد يشحال اذا ملي كيوحل شي حاجه كنحطو ديريكتومون على الديار اولا نجلس ونحطو هكا داكوغ ونرد ليه الراس باللور وهنا كنعطي 5 ضربات هوا 1 2 3 4 فهمنا. الا صدقات مزيان ما صدقات كنعاود نردو على اليد الاخرى وكنمشي فوق السدر 80 هنا بالرؤوس الاصابع 1 2 3 4 5 ممكن السؤال غادي يخرج صافي فهم الشوبار لا مساء ما مزاز الخصاص باش ندير شويه من بعد 5 ضربات 1 2 3 4 5. اذا الدري مثلا وحلي الحلي ولا ديما هكا ندير طا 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 ورزق ما صدقاتش الدرا فوسيامين صبوط شويه باش الدم يحل مزيان فوالا دا 1 2 3 4 5. دونك كنجيبو الجسم غير وكنحيد صافي. دابا الدم تحبس ياك تحبس الدم وكندير تمديد المصاب على الظهر. دونك كنعس المصاب ديالي على فهمنا ونحط هاد اليد هنا ولا نحطها فوق الفخذ ديالي. كنطلب من شي واحد يعطي شي يمين تما شي واحد يعاوني. دونك ردوا البال هذا هو الضغط المباشر. انا حبست الدم حيت الدم الا مشى يضيع دونك هاد المنديل هذا كنقادو بحال هكا كنحطو فوق يديا ها هو كنعاود نهز يديا ونعاود نحطها ياك وكنشد هذا ونزير
بالابهام سي كنز. كانت دي هذا كان جباد الاولى ثم كان عقد الاولى ثم الثانيه. وهذه العقده تيموكريست كتكون فوق البلاصه اللي كيخرج منها الدم باش كنعاود نزيرو عاوتاني. فهمنا؟ من بعد كندير هذه فين كنحطها فوق الصدر يعني فوق المستوى ديال القلب باش تكون داك الضغط نازل شويه لا بريسيون. مفهوم دابا؟ دابا اش غندير؟ الى مازال اش غندير دابا؟ انا كنبدا دابا باش كنديرو الكارو. الكارو كيدار في جوج بلايص، كيدار هنا والفخذ البلاصه اللي فيها عظم واحد. تفهمنا؟ علاش؟ واخا تكون اليد مقطوعه هنا الكارو كيدار هنا. مفهوم؟ نفس الشيء واخا تكون الرجل مقطوعه لهي كنديرو في الفخذ. اذا الطريقه باش كنديرو الكارو كناخدو هذا هو الكارو، شي خيط شي زيف شي كرافات تكون صحيحه. داكور؟ اذا كنجي لهنا خيط ديال الصباط اي حاجه. دونك كندير هذا كنشد واحد الراس ها هو وهذا الراس اللي كندخلو هنا. فهمنا؟ كناخد بالزربه بحال هكا صافي. دونك كنشد هذا وهذا كنبدا نجرب شويه بشويه. فهمنا؟ جر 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 دونك كنحبسو الاولى والثانيه. وهنا شنو كنديرو من بعد ما كنديرو الكارو؟ كنهزو الرطمه كتب فيها ليتر كرون جي وندير فيها دابا الى ونصيفطها معاه صافي. نعم؟ ماشي مع الطبيب كيعرف بان ملي كيشوف ورقه فيها الجي صافي ديال بانها الست حامل لميكروبا سي ان بورتور دو كاب. فهمنا؟ هذه فيها ضغط وفيها لو. بدأت وجود الإطار الوطني في الإسعاف والاستعجال. إذن حضرنا الممالدات مع الجمعية ديال المهنيين ديال أرباب الفنادق ثم مع السي بي تي يعني ديال بالنسبة لهذا البرنامج ديالهم ديال التكوينات لهاد الناس. وبالنسبة لي أنا كنت جيت على حسب التأطير لهاد الناس في ميدان الإسعافات الأولية اللي كنعرفوا أن الإسعافات الأولية في هذا الميدان السياحي عندها واحد الدور مهم سواء بالنسبة للمهنيين داخل الفنادق ديالهم خصوصا في المطبخ. كنعرفوا بان كاين واحد العدد ديال الحوادث خصوصا في المسائل ديال لا ريسبسيون في ليطاج وفي لابيسين كذلك كيكون غريق كيكون واحد العدد ديال الناس. اذا هنا الاسعافات الاوليه كتهم المهني وكذلك السائح. اذا السائح بالنسبه لنا كتهمنا كذلك الراحه ديالو والسلامه ديالو. اذا هاد التكوينات اللي درنا بالنسبه لهاد اليومين عطينا في واحد العدد ديال الحالات اللي كتوقع داخل هاد الفنادق وحاولوا نلقاو لها حلول ودرنا تكوينات لهاد الناس اللي هما كيشرفوا على هاد الفنادق ديالهم باش بطبيعه الحال نوحدوا هاد الرؤيه يعني ديالنا في ميدان الاسعافات الاوليه وفي ميدان ديال السلامه. يعني السلامه ديال سواء بالنسبه لهذا الكليون سواء بالنسبه للمهني. وكان هناك دروس نظريه وكانوا دروس تطبيقيه يوميا. يعني جميع الاخوان خداو وحدات ديال المصروغات فيما يخص الحروق فيما يخص الانزفه فيما يخص التوعكات الردود. اذا قمنا بالتطبيقات يعني في عين المكان. حلوياتين نستافدت بزاف من الحوايج خصوصا تيداغن الكوزينه بزاف التجرند درت منا غير يستمر وهي سلوتام يستمر مزيان. Le problème de personnel, ils sont pas informés. la formation دي دغيك قد النتيجه يحلاني المنطقه ماشو يمشي تخيل الناس احمد جا اكسبسيونيل اذاعتي لو قلنا يسن مثلا ايرومين يسن لي سيرفور او نيفو de sécurité de l'hygiène en général qui est très très importante l'hygiène. باش هو un établissement باش يخدم مزيان خصك la propriété bon accueil le service la confiance et la sécurité. الزغران بلا الوداع ديال التاوين من الدارس للقلب بلا الوداع التاوين اذا من على قلب السداس. دونك ولا دي التاوين اذا من الدارس للقلب لازم نتفيني
الاورده لي فان ودير التواني دا من القلب السداس للشرايين لي زارت. اذا بالنسبه لنا الانزفاق هو انفجار احد الاوعيه الدمويه وقتني بي ينغزوران اديست فريدن غني قال النزيف. اذا لو قتلنا خنزره اذا شفنا الدم خرج من الجلد وكنشوفوا بالعين فهو نزيف خارجي. فهمنا؟ النزيف الخارجي هو كنشوفوا الدم بالعين. دونك الانزفه ارتيري فقط يفسن دي دار دونك دوسس ولل الانزفه وثلاثه دوز. فهمنا؟ عندنا النزيف الخارجي نشوف الخارجي كنشوفوا مثلا الدم كيخرج على طريق الجرح. فهمنا؟ عندنا نزيف مخرج هو لو قلنا نصغر اذا من الطفل الانف ايمي جهاز التناسلي. الامثله الرعاف البونزر يعني البونزر نزيف مخرج او نزيف مطرود اكستيريوريز. فهمنا؟ والنزيف الثالث هو النزيف الداخلي. النزيف الداخلي ولا نزرة دمية نزرة فقط نزرة العلامات تبدا تمشي اصفرار الوجه العرق على الجبين برود الافلاك وثم كاين عطش شديد. لانه قلنا في تكرانيه عرفت ضرب من الاكسده لان درس نزيف داخلي. فهمنا؟ اذا بالنسبه للجداد التمطوطين مانع عن كلية التكرانيات والاكرانيات سوء. فهمنا؟ الزحمه كيف تنطط الصخر ربي في المغرفون ممنوع. فهمنا؟ حاله واحده اللي القانون كيسمح لك تعطيه الشرب هو الى حرق واعي. هو الا شربتيه الماء حيت الا شربتيه الماء شنو اللي غيدوز؟ غيدوز في البلاصه اللي ما غيدوزش فيها. فهمت؟ حنا دابا المشكل اللي كنخافوا منه هذا هو المشكل. وكذا قال بنادم ياك غرس يمين غرس انزال غرس سنتيوت و باقي يزرين الهواء باقي يزرين الماكله. اذا هو تسمس البلعوم وتسمس القصبه الهوائيه. اذا سيدنا دار المشكل يقدر يسفك الماكله الزريده. اذا الزريده من توقع لا يتخذوش على قد يبوشي ما يتبين ما يتبينا يبي ونفوس وقدنا يبي ونفوس ما يسدو قاعد يتفسى يتفقد يتوقف التنفس يتوقف القلب صار يختنق. باش تتحكم فهمت؟ يعني ماشي غير تفورمي خصها في دوز صغيره. خصها تعاود خصها غير الفو شيرشي الفو انتيروجي توجور باش تاميليورا لا فورماسيون هاد السنت. ولكن خصك لا براتيك بزاف خصها. كاين سرقت شهر نتيشوت لي مع الاكسيدا السوفاديس تقريبا كان 6 فهمت؟ اين غادي دام كاين تيشاديوي ولا يعني للاسف فيما يخص يعني الاستقبال المسائل توفير المسائل اللوجستيكيه باش تستيلي يعني الافازه عامه. ديال التشيار او اصحاب يعني المؤسسات السياحيه تيجي الفرصه هي خدام مثلا تقدم باش تستبنوا في التكوين. ولكن التكوين الهدف الاساسي ديالنا استخدوش هو انه ادعو المؤسسات التعليم يعني على معايير دوليه فيما يخص يعني لي سيرفيس لا ريستوراسيون لو سيكوريزم.